البنات، هاكم في la chaîne ديالتي بال naturel. كنتمنى تكونوا لاباس عليكم. جيت لكم اليوم ب une nouvelle vidéo. ما عرفتش مالي كنخربق في الهضره، mais جيت لكم ب une nouvelle vidéo. اشنو خديت من le site Para Petit Prix؟ اول مرة غناخذ un site parapharmacie en ligne. غنخليكم تضربوا دويره حيت بان لي عجبكم الحال ديك المرة في le site، et نرجع نقول لكم l'impression ديال البنات. هذا هو le site ديال Mappara à prix bas، كيكون داير فحال هكذا. كتدخلوا كيبان لكم هنا pour la livraison، des informations على ال paiement، على le parrainage. هنا كيديروا لكم les nouveautés ديالهم، les top ventes، les promotions وكاع les marques اللي كاينين عندهم. ولا بغيتي نتا تقلب على شي marque كتكتبها هنايا في la recherche. عندهم هنايا les catégories، وهادشي ça facilite باش تقلب دغيا. مثلا الا بغينا un anti-taches éclaircissant visage، كيجيبوا لك هنايا كاع les produits اللي كاينين. et البنات، هذا هو اللي كنت وريتكم في la page، poudre de perles silver ديال Racine Vita، ناقصين فيها 50 درهم. كتكون دايرة 135 ولات ب85. عندهم لا مثلا ajouter au panier. نمشيو نشوفو مثلا نقلبوا على le nettoyant اللي كندير واللي بزاف منكم سولوني من خديتو، ديال Neutrogena. غادي يخرجوا ليا كاع les produits de la marque، les crèmes pour les mains، nettoyant. انا ما تنديرش هذا، انا عندي هذا les deux en un، les masques en même temps nettoyant. هذا البنات حتى هو كيف ما شفتوا ناقصين فيه 50 درهم تقريبا، يعني الا خديتي غير هاد جوج غتقرب حتى 100 درهم. عندهم داكشي ديال ال minceur، anti-cellulite، anti-vergetures، les boissons minceur، يعني كاين des tisanes، كاين هاد le turbo drain اللي كنسمعوا عليه بزاف هاد مؤخرا، ناقصين فيه تقريبا 100 درهم، قل 4 درهم، يعني vraiment vraiment بزاف. وهذا تا هو turbo drain، تا هو ناقصين فيه تقريبا 100 درهم. كما قلت لكم راه c'est une très bonne affaire انكم تشريو من هنا، لان كتنقصوا لك vraiment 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 بزاف. غنديرو passer ma commande، نوريكم كيفاش كيدار. Si on veut s'inscrire، غنديرو un email، peu importe، نديرو ديال ماما. تديروا l'inscription، كدير choisissez votre adresse de livraison. حنا مثلا نديرو une nouvelle adresse، غنكتبو une adresse، peu importe laquelle، غنديرو شي سميه، غنكتبو une adresse، مهم un téléphone pareil. مثلا اختارينا حنا كازابلانكا، enregistrer. يعني كتبقى عندك ديك l'adresse، كتقدر تموديفيها، تقدر تسوبريميها، تزيد adresse اخرى، mais كتبقى ديما مرتبطة ب le compte ديالك نتايا. غنديرو حنا choisir cette adresse باش دير paiement. تقدر تخلي un commentaire الا بغيتي، peu importe. حنايا بغينا نديرو payer cash à la livraison. تتوريك على confirmer la commande. هنا كيوريوك ال total شحال غادي تخلص، يعني شوفوا شحال ربحتو، 100 درهم تقريبا. et عندك les frais de livraison 19 درهم pour كازا. يعني البنات، 19 درهم وكتربح 100 درهم، c'est vraiment un avantage كبير بزاف، surtout انك تكون بالك في دارك، كتختار على خاطرك، دور le site على خاطرك، تقلب على كل marque، تقلب على اي catégorie بغيتيها، et كتخلص 19 درهم الا كنتي في كازا. et je pense hors كازا c'est كدا 50 درهم، mais كيف ما شفتو اصلا تربح 100 درهم، يعني ديك كدا 50 درهم ما غاديش تحس بها. Donc voilà البنات، هذا هو le site، هادشي اللي بغيت نوريكم فيه. J'espère تكونوا استفدتوا، وسيروا نوريكم اشنو انا خديت في le site. J'ai beaucoup aimé le principe و je pense نتوما فاش ضربتوا الدويره عجبكم الحال، حيت c'est داكشي ساهل ماهل. كتدخلي، كتمشي la catégorie اللي بغيتي، كتختاري، كيبان لك كاع les produits. ماشي بحال كنمشيو لل parapharmacie، يا اما خاصك تكوني عارفه شي سميه، يا اما tu suis le conseil ديال la personne اللي خدامه تما. ما دابا كتكوني بالكه في الدار، بغيتي une crème، كتشوفي شنو عندهم، tu checkes زعما على حسب ال budget ديالك اولا، من بعد كتمشي تشوفي، tu peux chercher في جوجل، في يوتيوب، في اي بلاصه، على الناس كيفاش جاهم هذاك le produit. هادي اولا. ثاني حاجه، كتربحي الفلوس، لانك شفتو كيديروا des réductions، mais vraiment des fois كيقدروا ينقصوا لك 40 درهم ولا كاع je pense plus في un produit. Et ثالث حاجه. C'est que البنات اللي ما عندهمش carte bancaire يقدروا يخلصوا حتى يجي عندكم للدار، يعني كيجي لعندك خص يكون عندك الصرف، كتعطي ليه et كتاخدي les produits ديالك. صراحة انا زعما ما بقيتش غناخذ من des parapharmacies، غناخذ en ligne، منها غنقتصد في الفلوس، منها زعما غادي يوصلني داكشي حتى للدار، ما غنضطرش نمشي نقلب على une parapharmacie اللي فيها le produit بالضبط اللي باغا، حتى في الوقت ولا stress غادي نقصو عليا. انا فاش j'avais le choix باش نتقداو لهاد ال parapharmacie فكرت اشنو غناخد، et صراحة j'ai opté pour deux choses، gommage و masque، لانه ما عنديش هاد الساعة un gommage ni un masque اللي déjà مصاوبين. Donc داكشي هكذا فين جاتني، donc هكا هكذا هنا فين جاتني la commande في واحد الكارطونه فحال هكذا، وكان في ديك الكارطونه كانوا فيها les produits، كان فيها واحد الورقة فيها les produits اللي خديت وكل produit و le prix ديالو. Donc اول حاجة كيف قلت لكم خديت le gommage، خديت هذا ديال لينو، لينو une marque اللي عمرني ما جربتها. البنات غنخلي لكم في كل وقيته le prix original ديال le produit و le prix réduit عند ma para petit prix. Donc هذا gommage douceur éclat feuille de thé blanc plus 95% des ingrédients d'origine naturelle. هذا جربته البارح وديت لكم عليه في سناب شات. الا باقي ما تبعنيش في سناب شات شنو كتسناو؟ انا نخليكم سناب ديالي هنا، وغتلقاو en tout cas سناب شات، فيسبوك، تويتر، انستغرام، كلشي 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 في la barre d'infos. Donc هذا vraiment عجبني بزاف. المهم كيجي داير بحال هكذا، فيه ريحه زوينة بزاف et les grains ديالو رقيقين. واش دابا ما تيبانوا لكم دابا؟ غندير لكم شي فوتو في la page فيسبوك ان شاء الله. Donc les grains ديالو رقيقين، يعني ما كيضركش في la peau ديالك، mais en même temps كي gommer en profondeur، لدرجة ان الصباع ديالك كيوليو حمرين، كيولي la circulation sanguine فيهم vraiment خدامه هي هذيك. عجبني بزاف نديرو، يعني un produit top. ما ندمتش لانني خديتو، لانه كان شوية un peu cher، يعني قلت ناخدو، ماشي cher cher، ممكن داكشي 60 درهم je pense، mais vraiment par rapport les gommages مثلا Avon ولا شي حاجة c'était cher، ولا par rapport السكر والسنيده هذا، mais vraiment حد الان je peux vous dire هذا احسن gommage تيستيت. ضروري غندير لكم عليها عاود في شي vidéo favoris ملي غنكون تيستيتو اكثر واكثر واكثر، mais vraiment c'est un produit à tester. من بعد j'ai pris un masque كيف قلت لكم، c'était un masque ديال كاتي. كاتي حتى هي une marque اللي عمرني ما جربتها، et vraiment عجبني الحال بزاف فاش نتيستيها، لانها le masque ديالهم زوين بزاف. تا هو درتو البارح ودرت لكم une photo في سناب البارح، صافي جا لحد حيت اليوم الاثنين فين كان فيلمي هذا. البنات اشنو اللي عجبني فيه بعدا، فاش كديري خصك غير شويه، يعني ماشي بزاف، كديري une petite couche بال pinceau ولا بيدك، المهم ça dépend كيفاش كديري الماسك ديالك. الريحة ديالته ما فيهش ريحه زعما neutre بحال ريحه l'argile. Et باش مزيان c'est que البلايص اللي كيبداو ينشفوا لك الاولين هما البلايص اللي عندك فيهم مشاكل، يعني عندك شي بلاصة فيها les boutons، شي بلاصة فيها les pores، فيها ال sébum بزاف، كتحسي بها هي الاولى كتنشف، عاد كينشف داكشي الاخر. كنت ديما كنسمع البنات les youtubeuses كيقولوها وداكشي، et دابا vraiment تاكدت منها، غزال بزاف. C'est un gommage prêt، يعني غادي تمشي وديريه، et puisque فيه 100 ml تبارك الله، je pense que ça va me durer une éternité، يعني شي 3 4 mois فحال هكداك. وخديتو غير المهم كدا 30 درهم، donc vraiment très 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 bonne chose. Et اخر حاجة خديتها واللي باقي ما تستيتهاش هي un gel douche de la marque لينو، حتى هو بال pêche و passion. تخيلوا معايا الريحة البنات، ولا لا vraiment ريحه غزاله بزاف. باقي ما تستيتوش، باقي ما جربتوش. هذا ما غاديش غادي نبقى نتسقرم عليه لانه ريحته غزاله et vraiment حمقني بزاف بزاف. C'est un 200 ml و تا هو كان داير شي 30 et quelques، يعني هذاك هو le prix اللي كتلقاي به فا ولا كتلقاي به Bourjois في المرجان et compagnie. يعني هذا ça vaut le coup البنات، عندهم بزاف les produits، راكم شفتوا le nettoyant Neutrogena اللي كندوي لكم عليه، عندهم ال poudre de perles ديال Racine Vita، c'est à tester هاد ma para petit prix. En plus خلاو ليا deux échantillons، c'était super gentil. خلاو ليا واحد la crème fermeté absolue، هادي غنعطيها لماما لان pour c'est un anti-âge و باش اللي شد البشره، et un dentifrice Président je pense. Non je pense هذا. اللي كيلصقوا به السنان، غنعطيه لجداتي. المهم oui اللي كيلصقوا به السنان، هذا غادي نعطيه لجداتي. Vraiment merci beaucoup، ما عجبني بزاف الحال، عجبتني l'expérience. الا نتوما مجربينها ولا مجربين اي parapharmacie en ligne، قولوها ليا en commentaire. Je vous embrasse, je fais plein de bisous, كنقول لكم à la prochaine.